صباح الخير بنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كله تمام؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم راني معكم في الربيع، في وسط الربيع عاوتاني. صباح جديد ويوم جديد ونسخة جديدة ومشاعر جديدة وأفكار جديدة وكل شيء جديد. البنات، شنو لقيت؟ Biscuiterie marocaine، les gâteaux de زوزو. غيكونوا تيبيعوا كعب غزال والحرشه. كيبيعوا البطبوط، الحلوات، داكشي ديال المغرب. حنا طالع علينا في الراس هداكشي. بغيت شي حاجة جديده، شي حاجة ديال الكورس. اي شوفوا البنات، شوفوا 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 على الطبيعه، شوفوا على وسع في هذا البحر. واو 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 واو. عرفتوا البنات، مني طاحت لي واحد الفكرة دابا، مني الحياة كتعطيكم اسباب، كتعطيكم اسباب باش تكونوا حزينين، كتعطيكم زعما مواقف باش تكونوا حزينين وغضبانين ومقلقين، تعطيكم مشاعر في الغضب ديال الغضب باش تبقاو دائما هكاك. ديروا العكس، نتوما عطيوها اسباب باش تكونوا فرحانين. ديروا اسباب اللي تخلق لكم الفرح وتخلق لكم السعاده. راه الا ما درتوهاش راسكم راه ما كاينش اللي يديرها لكم. نتوما ديروا اسباب باش تخلقوا السعاده. تنوضي تشطحي، هذا سبب. نوضي قراي، هذا سبب. نوضي طيبي، الا كتعجبك شي طيبي شي كيكة ولا شي حاجه، هذا سبب من اسباب كيجعلك تفرحي. نوضي سيري لبسي حويجاتك وسيري قهيوه، سيري تكاي، سيري ديري كاع، انت ديري غير الموسيقى في الدار وديري شي بلاطو زويون وشي tasse زويونه وديري شي اتاي مخمخ ومعاه حليوات ولا معاه شي حاجة مشهياها، هي هذه بتخلق لك الفرحه. يعني ما تخليوش، ما تعوموش، ما تعوموش يا البنات في الحزن وفي الغضب وفي المشاعر الخايبه. ديما ديما حولوا هذيك المشاعر الخايبة المشاعر زوينة sur le champ. هي حر، ديروا هذيك المشاعر، حسوا بها، ولكن ما تبقاوش غارقين فيها وتبقاو تعوموا فيها يوميا يوميا يوميا. صافي تا ولا داكشي اللي كيولي يجيكم في الحياه. استمتعوا بنات في الحياة، استمتعوا. الحياة زوينة وتستحق، وحنا زوينين ونستحق والله العظيم. بلاصة شحال زويونه، غنزل ليها شويه. دايرين baignade interdite، اصلا كاين شوية الريح، ما تاعش تعومي. شوفوا شوفوا على بلاصه. my God، قلت لكم انا عندكم غير البلايص الزوينين، قلت لكم غتستمتعوا معايا وغتفرحوا معايا. الله، شموا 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 ريحه البحر، ريحه اليود. واو. اخباركم انه وجودكم في البحر، ملي كتكونوا في البحر راه كيسرح التنفس، كيولي عندك تنفس زوين، surtout الا خدمتي عليه. واو، تصوروا طلع ليا شي حوته دابا تقول لي اهلا راشا يونيفير، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ شحال هذا ما جيتي عندنا، ما كتعطلتي علينا. شتي فاش نتيا كتقرري انك تمشي شي بلاصة وتسترخي وتهدني من الاعصاب ديالك وتنفسي وتحسي بالمشاعر زوينة وهذا، عاد ما تيجيك داك الجهاز العصبي ديالك ما تيقبلش، حيتاش مولف تيقاوم ومولف داك الصراعات ومولف الدخيل والخريج والدار، دخلي للدار، تخرجي من الدار، سيري تسوقي في الشارع، سيري الزحام، الصداع، الكلاكسون، داك الاكتظاظ ديال الافكار والمشاعر والاختلاط ديالها تيولف. هو داك الجهاز العصبي ديالك تيولف صافي، ما تقدريش. داكشي باش انا حسيت بها صراحة فهاد المجيه هادي فاش جيت لباستيا. فاش جيت تنحاول هكا نسترخى وداكشي، كتجيك واحد المقاومة وكيجيوك واحد الافكار بحال تيبغي يرجعك داك الجهاز العصبي ديالك، بحال تيبغي يرجعك لواحد البلاصة اللي انت ما باغاهاش اصلا. وتنحاول نهدأ من الافكار ديالي ونسترخى ونعيش في اللحظة. دابا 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 هو اللي كاين. البارح مشى وغدا باقي ما جاش، الله اعلم به. اليوم انا في اليوم نعيش، اذا نعيش اليوم ونحاول نسترخي ونحاول نفرح. نفرح بهاد البلاصة اللي انا فيها، وبهاد الجو، وبهاد البحر، وبهاد السكون، وبهاد الهدوء، لان راه الجهاز العصبي خاصك تدربيه باش يولي مهدن وساكن ومرتاح. حيت الافكار من العقل هما اللي خطر، هما اللي كيخليونا كنعيشوا في واحد التجربة اللي حنا ما باغيينهاش اصلا، والله العظيم البنات. donc خاصنا نردوا البال العقل ديالنا والافكار ديالنا فين تيديونا، والجهاز العصبي خصنا مرة مرة نقولوا ليه جلس الارض ونقادو في الارض، نجلسوا ليه زعما مزيان 100% باش هكا يترخى. لان راه الا كان الجهاز العصبي ديالكم، ال système nerveux ديالكم طالع ديما، طالع ديما، طالع ديما، طالع ديما، في مقاومة ديما، في صداع ديما، في هذاك هو اسباب الامراض. تماك تتبدا بداية الامراض في الجسد، والله العظيم. شوفوا شوفوا على الطريقة كي دايره، شوفوا شحال زوينه. انا راني في الجنه، الجنة والله العظيم. فن هاد البلاصه، فين ما كانت شي خضوريه انا والاشجار والطبيعة كتلقاني مخشيه فيها، تنتخشى فيها complètement. واو، ولكن راه عرفتي راه شنو هنا؟ داك le système، داك الجهاز العصبي اللي مقرقشنا هنا غادي يسترخى بزز منو، بزز منو غادي تسترخى. واخا ما عاد يقاوم يقاوم يقاوم، ما كاين غير استرخاء. لسه في الأيام بقية، لسه في الأحلام كمالة. إني أخسر مش قضية، بس أسلم استحالة. الحياة رايحة وجاية، يعني مش مستعصباني، حتى لو هزعل شوية بكرة تضحك ليا تاني. oh واو، زوين هنايا. شكرا لك يا ربي اللي جبتيني لهاد البلاصة الزوينة وهاد الخضوريه وهاد الطبيعة وهاد الهدوء وهاد السكينه. يا ربي اش من بلايص باقي غادي نزور فيهم الخضوريه والطبيعة والبحر والهدوء. اهم حاجة هي الهدوء. هانتوما راه ما كتسمعوا والو، فين وفين تدوز طوموبيل هكا ولا شي حد كيدوز هكا من حدايا، خاوية الدنيا. البنات لاحظت عندهم الكرم بزاف، الكرمات فيهم الكريميسات وداكشي. هادي نيت هادي راه كرمه فيها الكريميسات، ولكن دايرين صغيورين، باقي واقيلا باقي ما ناضوش مزيان. ولكن لاحظت عندهم بزاف هنايا في باستيا هاد الشجر تاع الكرم، والله العظيم زوينة هاد البلاصة، فنه فنه. هما الكرمات عاوتاني هنايا، الكرمة راه هي لهيها، كاينين الكرمات بزاف، راه هي الاخرى تما، وباقي هكا في هذيك الطواله كلها باقي فيها الشجر تاع الكرم. يلا يجيو نحشوا الكرموس. شوفوا هاد البليصه دايرينها ليهم زوينة صراحة. هاد البليصه هادي كتهبطوا ليها تماك في هذيك اللي بينها الصخر، كتمشي حتى تماك وتجلسي وتاملي في البحر وتجلسي. هاد البلاصة دايرينها ليهم كثيرة، يعني كاينه هادي وكاينه الاخرى اللي ليها وكاينه la troisième ولا quatrième. شفتوهم هادوك الطريقات وكيدوزو منهم، كيهبطوا منهم من هاد الدروج، وتمشي تجلسي تماك الا بغيتي تقعدي. ممكن كاع حتى كاينين كاع اللي كيجلسوا كيتبرونزاو، والله العظيم زوينة هاد الفكرة اللي دايرين، عجباتني انا. ما هما كيتمشاو ولا كيديروا sport ولا البيسيكلات وهذا، و en même temps ممكن تهبطوا هنايا وتسترخيو. زوينة صراحه، افكار جميلة. ها الكرموس، يلا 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 البنات، ها الكرموس باقي ما طابش. شفتوا ما كون قطفت لكم واحد السليله تاع الكرموس. زوين صراحة، فن. البوليس ديالهم غاديين في ال bikes، شفتوا؟ وانا كنهضر لكم على الاسترخاء والهدوء والسكينه. دازوا واحد البنات قدامي كيشطحوا كيتمشاو هكا بطاقة الانوثه، وانا نتفكر بان راه فعلا هذاك الشيء اللي خاصنا. طاقة الانوثة هي. طاقة استرخاء، طاقة سكينه، طاقة هكا. وانا بدات تنجي انا تنتمايل معاهم، وحق الله العظيم automatiquement، وبديت كنسترخي وكنتمايل، كنقول واه، طاقة الانوثة خاصنا مرة مرة نتفكروها، ما نبقاوش في داك الصراعات وطاقة الذكورة بزاف. مرة مرة خصنا نخرجوا من ديك المنطقة الرمادية وندخلوا المنطقة الغوزيه الوردية ديالنا اللي نستحقوها. هاي ال tunnel تاع باستيا ما فيهاش الضو بزاف، ديالنا زوينه، ديال المغرب زوينه، فيها مضويه. خاصكم الضو، واه مالكم مظلمين علينا؟ And the night and the night. Des maisons américaines. Oh yeah, I know. واو la vue! شوفوا البنات، شوفوا معايا، شوفوا، انا دابا راه الفوق وبهاد المناظر الزوينة الخلابه ديال باستيا غادي نقول لكم بسلامه الى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش تهلاو في صحتكم، الصحة هي كل شيء، والصحة راه هي الجهاز العصبي ديالنا. حاولوا ما امكن تريحوه وتخليوه في وضعية الراحة والاسترخاء. يلا بسلامه.